نخدم commercial في Peugeot، donc يبعثونا نعملوا des prospections مع الشركات. بلا في البحر وقت انا قاعد وكلامي عارفين، donc ما نجمش نجاوب انا puisque فما برشا حس نتاع animation نتاع. Ça va؟ امي تحت الدروج، خاطر امي ما تحبش الدروج. لا لا، c'est bon، c'est bon، لا لا، ما قلقني. سامحني. نتصور هذا يفيق. تحكي بجد الكوميد. فلوسه اللي هي يطلب بها، لا أكثر لا أقل، يقعد ديما ولدي الصغير. شو تحب تعمل في حياتك انت؟ نحن من نهار لمهم وخرجهم في ألبوم. انت في بالك بروحك شو اللي شايف، شو اللي اصلع. باش نعرس. Attendez. انت تحكي بجدك؟ عندنا 3 سنين لهنا، 3 سنين في الكرهبة هذه ما خرجناش. ما عندكش حاجة لك أنت، حاجة تحبها أنت لروحك وحدك؟ نحبها الطفلة هذيك. ما عادش تقول لي شنو نعمل. نقول لك. فديت، راهي حياتي فدتني فيها راه. أول مرة نحس روحي ما هكا معبر أنا في حياتي. نحب نقعد معك. باش تتهنى. متهني أنا توا.